اليوم فيديو جديد ان شاء الله. نقدم لكم واحد الخلطة نقدموها للعصافير في القودي. وهذه الخلطة انا شخصيا نقدمها لعصافيري دائما. الخلطة هذه يكون فيها المكونات اللي يحتاجها الطائر، وبطبيعة الحال تغذيه ويستخلص منها المواد اللي يحتاجها، على سبيل المثال الكالسيوم والمغنيسيوم وبعض المواد الموجودة في التراب. ما عليك غير تختار له تربة نقية، حبذا لو كانت تربة النمل، يعني اللي تحتوي على البيض تاع النمل وتحتوي على التراب هذاك اللي يخرجوا النمل بعد ما يحفر انفاق. هاي التربة نقيقية، حاجة شابة ما شاء الله. هذه تربة نزيدوا لها الخلطة تاعنا. انا شخصيا كيفاش ندير تربة، نزيد لها الفحم. وكنت مقبل في هذه الخلطة هذه الفحم كنت درت له العظم تاع السيبيا، نحكم عظمة تاع السيبيا ندقها مليح في المهرز، نخدم بالمهرز انا، ندقو عظمة تاع السيبيا مليح، ندقو شوية فحم، نزيدو شوية تراب هكذا. التراب يعني تكون كمية أكثر من الفحم أكثر من السيبيا، ونزيدو القشور تاع البيض. كي تقلوا البيض ولا خلوا القشور هذوك تحتاجوهم، فوالا خلطوهم كامل كيما راكم تشوفوا هكذا. خلطوا كامل المكونات هذو مع بعض هكذا. خلطوا كامل المكونات هذو مع بعض. يعني من المستحسن لو تدقوهم مليح، يعني باش الطائر يساعدوه كي يجي يتغذى عليهم. كيفاش تجي هاو الفحم اللي ندقونه، الفحم اللي يتباع نديرو به شويه في العيد. هكذا خلطة رائعة غنية بالمواد والمعادن اللي يحتاجهم الطائر، خاصة في فترة غيار الريش أو في فترة التحضير للتزاوج أو غيرها. نقدم هكذا الخلطة، نخلطها مليح، تربة، قشور البيض، معظم تاع السيبيا والفحم هكذا. ثم نقوم بتعبئتها في كما أنا عندي كاشات كبار نعبئها في القودي من هذا النوع هكذا، ونعطيها للطائر يتغذى عليها. خلطة رائعة ينصح بها من قبل مربي الطيور والمحترفين. وشكرا لكم على المتابعة، وإن شاء الله في فيديو جديد.